بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الكرام، يا أهلا بكم مع فيديو جديد ودرس جديد على قناتكم العربي أسهل مع الأستاذ محمد خليل. النهاردة بإذن الله سبحانه وتعالى هنشرح الدرس الثاني من دروس السلسلة اللي بدأناها قبل كده، اللي هي سلسلة تعلم الإعراب أو تعلم النحو من البداية إلى الاحتراف. شرحنا فيها درس واحد، والفيديو اللي بعد كده كان تدريبات عن الدرس ده. النهاردة هنشرح تاني درس. هنتناول في الدرس بتاعنا النهارده زاوية واحدة من الزوايا الكتير المتعلقة بالاسم، أو بمعنى أدق موضوع واحد من الموضوعات الكتيرة المتعلقة بالاسم في اللغة العربية. لو جينا نتكلم عن أقسام الاسم هنلاقيه بينقسم إلى حاجات كتير جدا بحسب اعتبارات مختلفة. فمثلا الاسم من حيث النوع بينقسم إلى إيه؟ مذكر ومؤنث. طب الاسم من حيث التعيين بينقسم إلى إيه؟ ينقسم إلى نكرة ومعرفة. وعلشان نكون متدرجين في تلقي المعلومة أو في إرسال المعلومة، لأن إحنا دلوقتي بنرسل لحضراتكم المعلومة وحضراتكم بتستقبلوا هذه المعلومة. لو حطينا في درس واحد كم كبير من المعلومات ممكن تتفلت منين؟ من أذهاننا وعقولنا. وبالتالي احنا هنركز على زاوية واحدة من الزوايا دي، على جزئية واحدة من الجزئيات دي، وهي الاسم من حيث العدد، المفرد والمثنى والجمع. بعد الفاصل على طول بإذن الله هنروح للدرس بتاعنا، وبنرحب بكم تاني. يا أهلا بكم في قناتكم اللي قائمة عليكم، واللي بإذن الله سبحانه وتعالى هيكون لها شأن كبير وتعلى بكم انتم وبدعمكم. ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. متابعينا الكرام، يا أهلا بكم مرة تانية، ورجعنا لكم بعد الفاصل مع درس الاسم من حيث العدد أو المفرد والمثنى والجمع. لو بصينا كده للصورتين اللي هيظهروا قدامنا دلوقتي هنلاقي صورة منهم فيها قلم واحد، والصورة الثانية فيها وردة واحدة. الدلالة العددية للقلم اللي قدامنا وللوردة اللي قدامنا بيدل على الواحد أو الواحدة. يعني القلم هنا بيدل على الواحد والوردة بتدل على الواحدة. من خلال الدلالة العددية دي أنا لما هاجي أتكلم عن القلم هقول قلم، ولما أجي هتكلم عن الوردة هقول إيه؟ وردة. وده تعريف المفرد. المفرد هو ما دل على واحد أو واحدة زي قلم ووردة. أما لو جبنا بقى قلم تاني وحطيناه جنب القلم اللي موجود عندنا ده، وجبنا وردة تانية حطيناها جنب أختها اللي موجودة معانا دي، فأنا لما أجي أتكلم عنهم مش هقدر أقول قلم ووردة، هضطر أقول إيه؟ قلمان أو قلمين، ووردتان أو وردتين. ليه؟ لأن عدد الأقلام هنا وعدد الورد اختلف. بعد ما كانوا قلم واحد ووردة واحدة أصبحوا إيه؟ بيدل على الاثنين، قلمان ووردتان. وهو ده تعريف المثنى. المثنى هو ما دل على اثنين أو اثنتين، وله طريقة معينة عشان نحول المفرد إلى مثنى. بنزود عليه ألف ونون أو ياء ونون. إذا التعريف الكامل: المثنى هو ما دل على اثنين أو اثنتين بزيادة ألف ونون أو ياء ونون على مفرده. يبقى مش بنغير حاجة في المفرد، احنا بس كل اللي بنعمله بنزود على آخر المفرد ألف ونون أو ياء ونون. طب هتقول لي ليه أحيانا بتكون ألف ونون وليه أحيانا بتكون ياء ونون؟ ده بيرجع للموقع الإعرابي اللي بيكون عليه الاسم، إذا كان مرفوع أو منصوب أو مجرور. وده مش موضوع درسنا النهاردة، احنا بس هنتعرف على أقسام الاسم من حيث دلالته على العدد. أما إعراب المثنى فهيكون له درس بإذن الله مخصص ليه في السلسلة بتاعتنا بعد كده بإذن الله سبحانه وتعالى. وده علشان إحنا عايزين نركز على معلومة واحدة أو على درس واحد في حلقة النهاردة، علشان ما نشتتش اللي بادئ معانا من الصفر، يعني اللي ما يعرفش حاجة خالص عن النحو وحابب يتأسس معانا، يبقى الموضوع بسيط عليه وما يتشتتش ويتلخبط وتبقى كمية كبيرة من المعلومات، وبالتالي ما يقدرش يحتفظ بيها كلها في ذهنه لفترة طويلة. تاني قلنا لما كان قلم واحد ووردة واحدة قلنا عليهم مفرد لأن هم بيدلوا على إيه؟ واحد أو واحدة. أما لما بقوا قلمين ووردتين قلنا قلمان ووردتان، دول مثنى لأنهما يدلان على اثنين أو اثنتين. لو جينا بقى زودنا الأقلام اللي عندنا وحطينا قلم كمان جنب القلمين دول
وحطينا وردة كمان جنب الوردتين دول، هنقول ايه؟ هنقول أقلام وورد. ليه قلنا أقلام وورد؟ لأن الدلالة العددية للصورة اللي قدامنا دلوقتي أصبحت بتدل على أكثر من اتنين، أكثر من اثنين أو اثنتين، وبالتالي لازم نستعمل صيغة الجمع علشان نعبر عن الصورتين اللي موجودين قدامنا. ليه؟ لأن هم من ناحية العدد بقوا بيدلوا على أكثر من إيه؟ اثنين أو اثنتين. إذا الجمع هو ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين. كيفية صياغة الجمع؟ إزاي نحول المفرد لجمع؟ تحويل المفرد لجمع له طرق مختلفة وله أقسام مختلفة، يعني الجمع نفسه له أقسام مختلفة هنتعرف عليها بإذن الله سبحانه وتعالى لما نيجي نتكلم عن أنواع الجموع. برضو بإذن الله سبحانه وتعالى هنخصص ليها درس على القناة هنا في السلسلة بتاعتنا دي. تاني المعلومات اللي احنا اتعلمناها النهاردة: إن المفرد هو ما دل على واحد أو واحدة، المثنى هو ما دل على اثنين أو اثنتين بزيادة ألف ونون أو ياء ونون على مفرده، الجمع هو ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين. وطبعا لازم ناخد تدريبات خفيفة وبسيطة كده قبل ما ننهي الدرس بتاعنا مع حضراتكم النهاردة. هيظهر قدامنا دلوقتي على الشاشة مجموعة من الأسماء، عايزين نوصل كل اسم بنوعه من حيث العدد. صل كل كلمة من الكلمات الآتية بما يناسبها. الكلمات زي ما هي واضحة قدامنا: مهندسون، فصل، سيارتان، مهندس، ورقة، أعلام، رجلان. الكلمات اللي قدامنا دي هنوصلها بنوع الكلمة من حيث العدد زي ما هو واضح قدامنا. كلمة مهندسون، الكلمة دي بتدل على مهندس واحد ولا اتنين ولا أكتر من اتنين؟ بتدل على أكتر من اتنين، إذا هنوصلها بالجمع. الكلمة اللي بعد كده اللي هي كلمة فصل، الفصل هنا من حيث العدد بيدل على واحد، يبقى مفرد هنوصله بالمفرد. الكلمة اللي بعد كده كلمة سيارتان، بنقول ايه؟ سيارتان بتدل على اثنين او اثنتين، وطبعا هنا هي بتدل على اثنتين فهنوصلها بالمثنى. الكلمة اللي بعد كده هي كلمة مهندس، مهندس واحد، الكلمة هنا بتدل على واحد، إذا هي مفرد. ورقة، ورقة واحدة، يبقى هنوصلها بإيه؟ بالمفرد. أعلام، الأعلام هنا كتيرة أكثر من اثنين، إذا هنوصلها بإيه؟ بالجمع. كلمة رجلان بتدل على الاثنين، رجلان تدل على المثنى، يبقى هنوصلها بالمثنى. هنا بنكون وصلنا لنهاية الدرس بتاعنا النهاردة، لكن قبل ما ننهي الدرس حابب أقول لحضراتكم حاجة: إن الدرس بتاعنا والدروس اللي في البداية هتكون بسيطة، لأن إحنا بادئين شرح النحو من الصفر بإذن الله وصولا إلى الإتقان والاحتراف مع بعض. فبنراعي إن بعض الدارسين أو بعض المشاهدين ممكن يكون بالفعل محتاج للشرح البسيط ده علشان يتأسس صح في النحو. دمتم يا رب طيبين وبخير، وما تنسوش تدعمونا دايما بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر اعجبني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.